السلام عليكم خاوتي. هذيك شغل نسمعوها بزاف تاع يقول لك يا ودي انا ما عندي والو قاتلتني العين، ولا تشوف جارك شغل فقير منه بصح متبعينه فيه العين، شغل تقول بصح كيفاه ما عنده والو. بزاف الناس تقولوها. خاوتي، شكون اللي قال لكم العين تضرب بالدراهم ولا تتبع الدراهم؟ العين تضرب بالقرين الجذاب، والقرين الجذاب هذا تلقاه في شخص مميز. العين تتبع وتضرب الاشخاص المميزه، يجوا عندهم قرين جذاب. هذو ربي سبحانه مختارهم في الارض مميزين، ما هم simple. كاين ناس simple يتشابهوا كاع، شغل بنادم simple، بصح كاين اشخاص مميزة وشخصيات هما. كاين شخصية الهيوكا، شخصية الزوهري الروحاني، شخصيات هذاك اللي كي يوقف ينطبع في الجماعه، يجيب الايجابيات même pas بلا ما يهدر، كي يغيب يخلي ال vide تاعو. رزق من عند ربي، شغل ربي يختارهم ويجوا قلوبهم زينين. هادو الشخصيات اللي نحكي عليهم، ربي سبحانه ما يخلقهمش مميزين غير هاكو صاي، تسمى عندهم سر. هذه هي اللي تفوت فيهم العين والتابعه، ماشي الدراهم. يجوا عاديين ما عندهمش الدراهم، ولا هادو اللي تضربهم العين اللي يجوا مميزين. ربي سبحانه ما يمدش كلش، خلق فئة شغل يكبروا في المال ومع المال ومنا باللي يكون عندهم المال في الارض، وخلق فئة مميزين من عنده فيهم عندهم رزق ثاني، رزق spécial. هذو اللي تفوت فيهم العين خاوتي. بالعكس صحاب العط زعما عايش في العط ما تفوت فيه العين، capable تشوفوك شغل في الوقفة موش مطبوع، ما يجذبش كاع، ما يجذبكش، ما تنتبهلوش كيف فوت عليك. لغة واعرة هذه. او كيف خاوتي نموت على الصح، الصح ما يصبرش بلا بيا. الرجال بارك. وهذا الشخص المميز يجيك شغل يلبس تريكو شغل normal، غسلو البارح نشف منه وخارج به، شغل يبان الناس قاعد تحلب لي ولبس تريكو شباب السيد، فاهمين يا خاوتي؟ بصح اللي جاي بنادم simple منا ويكون عنده دراهم يبدا يشري يصرف يدير كش قال لي يخزر فيه شغل ما علاه، parce que الاخر التمييز شغل عاطيلو l'avantage، شغل التمييز هذا يزيد فيه. بصح الاخر ما عندوش تمييز، جاي simple يبدا شغل تقول راه يحفر، يبدا يباني attirer منا. او كيف يا جماعة؟ ما يدير والو. ما جاتش في دراهم، ما جاتش في دراهم، جات في سر، سر باتع. لازم تتبعوا هذا العلوم. الريقل بارك. وكاين واحد الفئة يقول لك زعما العين على ما تضربش كريستيانو ميسي. ربي سبحانه عز وجل العين هذه خلقها déjà ابتلاء للمسلمين المؤمنين، وهذوك عندهم في الارض، هذوك تاع الارض. بصح ربي سبحانه يبتلي العين الانسان اللي عنده بلاصة الفوق عنده، وربي كريم. الا ابتلاك بعفسه في الدنيا زعما تغبنا كنت تجينيك وما تقدر لهاش ومنا، هو مخلي لك بلاصة الفوق، راه يزكي فيك، يبغيك الله عز وجل. بصح رونالدو وميسي تاع الارض ربي سبحانه عطاهم في الارض، ربي كريم. الفوق ما عندهمش parce que هما مش مسلمين. حتى تشاهد تدخل الاسلام بالك فمك تضربوا العين ميسي ولا كريستيانو. المهم العين تضرب الانسان المؤمن وتضرب بالتمييز، شيء مميز. وبرا راهم عايشين عيشة الرجال بارك.